واستمرت المفاوضات بين القاضي أبي بكر الباقلاني وبين ملك الروم بخصوص المعاهدة بين المسلمين وبين الروم عدة أيام تخللتها بعض المناظرات، وكانت مناظرة اليوم هي انتقال من الدفاع ودرء الشبهات إلى الهجوم المباغت الذي لم يتوقعه الخصم. بيني وبينك يا قاضي المسلمين، كلامك في المناظرات السابقة دخل في قلبي ولا أجد له جوابا ولا أستطيع تكذيبك، ولكن ما زال في صدري شيء من الإسلام لا أفهمه. وما هو يا وزير المملكة؟ أفصح. أنتم المسلمون عندكم عنصرية. نعم، عندكم عنصرية. تبيحون لأنفسكم زواج اليهودية أو النصرانية، ولا تبيحون لغيركم الزواج ببناتكم. نحن نتزوج اليهودية لأننا آمنا بموسى، ونتزوج النصرانية لأننا آمنا بعيسى، وأنتم متى ما آمنتم بمحمد زوجناكم بناتنا. يا إلهي، ألديك جواب لكل شيء؟ اليوم أنا أسألكم يا وزير المملكة، وأنتم عليكم الجواب. حسبما فهمت يا ملك الروم، فأنتم تقولون إن اللاهوت اتحد بالناسوت، فكيف ذلك؟ هل من الممكن أن تفسر لنا؟ الأمر بسيط. اللاهوت أي أن الإله عندنا له صورته الإلهية المتمثلة في الأب، أما الناسوت فهو الصورة البشرية المتمثلة في المسيح الابن. ولكن لماذا؟ ما الدافع لأن ينقسم الإله إلى صورتين أو ثلاثة بإضافة روح القدس حسب زعمكم؟ لقد كانت الغاية من نزول الإله في صورته البشرية ثم صلبه هي أن يخلص الناس من ذنوبهم، وهو ما يعرف عندنا بعقيدة الخلاص. حسنا، فسؤالي هو: هل كان المسيح يعلم أنه سيصلب كما تقولون إنه صلب وفعل به ما فعل، أم لم يكن يعلم؟ ربما علم أنه سيصلب وربما لم يعلم. لا أدري ما المغزى من سؤالك. لأنه إن لم يدري ما أراد اليهود به وما خططوا لأجله لبطل أن يكون إلها ولا حتى ابن إله، فمقام الألوهية يقتضي علمه للغيب. أما إن كان يعلم مسبقا ودخل في هذا الأمر على بصيرة فليس بحكيم، لأن الحكمة تمنع من التعرض للبلاء، فكيف يكون إلها كما تزعمون ويعذب ويصلب؟ لا إله إلا الله. ماذا تقول يا وزير المملكة؟ لا شيء، فقط أتعجب من حجة هذا المسلم، لقد فتننا في ديننا. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق، إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.